السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا شباب المحافظات واللي خطية اللي يريد شغل، يعني عندي لك طريقة بدون ما تروح لدلال ولا تنطي دلالة ولا وانت بالبيت تلقى شغل احتمال. والله العظيم قلت افيدكم بيها لله في الله. كل واحد من عندنا عنده موبايل لمس حديث، يعني يدخل على برنامج الخرائط، برنامج الخرائط، الخريطة الموجود بالجهاز، تعطي بحث المطاعم بالقرب منك. من تطلع المطاعم القريبة منك راح يطلع لك المطعم الفلاني مثلا، المطعم الفلاني بالخريطة، عنوانه والصور، واحتمال تلقى رقم تليفون له. من تلقى رقم التليفون مالته تحفظه بجهازك وثبته ويا برنامج واتساب. من راح تحفظ رقم هذا المطعم، اذا عندهم واتساب تراسله وتسأله وانت بالبيت محتاج عامل او لا، واحتمال الله يوفقك وتلقى شغل. هاي يضمن لك من الدلال وصرف الفلوس.